طبعا انا موجودة دلوقتي في اعلى مكان فوق شالي القديمة او مدينة شالي العجل السوية. طبعا اللي انتوا شايفينه ده اللي ما يعرفش يعني او ما زارش سيوة قبل كده، هي مدينة سيوة القديمة اللي كان عايشين فيها اهل سيوة في فترة معينة. كانت هي عبارة عن مدينة حوالين منها سور عشان يحموا نفسهم من الحملات او الغارات اللي كانت بتغير عليهم من القبائل التانية ومن قطاع الطرق في فترة معينة يعني. طبعا من المكان ده نقدر نشوف سيوة كلها. اللي قدامنا ديت البحيرات طبعا، والجبل اللي هناك ده وجبل الموتى برضو من معالم سيوة السياحية. والجبال اللي ظاهرة هناك ديت الجبل الأولاني ده وجبل الدكرور اللي بتتم دلوقتي قدامه احتفالات عيد السياحة. احنا النهاردة اليوم التاني للعيد. طبعا واخدين بالكم طبعا المزيج ما بين الحداثة والآثار القديمة، يعني البيوت السيوية على الطراز الحديث المباني وما تبقى يعني من مدينة شالي القديمة. دي موجودة في وسط البلد تقريبا في منطقة السوق، بتدخلها من غير رسوم وبتتفرج عليها براحتك. وطبعا ممكن تشوف في منها الغروب. شايفين طبعا ورا الظهير الصحراوي صحراء سيوة. المباني ديت مصنوعة من او بنيت من مادة اسمها القرشيف، وعبارة عن ملح والتربة الطينية الخاصة بواحد سيوة. وبالنسبة للشبابيك والبيبان اللي بتبقى موجودة في المباني كانت من أشجار الزيتون والنخيل. طبعا مباني يعني عمرها يتعدى 600-800 سنة بدون مبالغة يعني. شايفين جمال المنظر يعني سبحان الله. الجو النهاردة في سيوة حر على فكرة.